السلام عليكم حبايب قلبي، شكو شخباركم؟ وياكم علي راقي Gaming بحلقة جديدة من لعبة Minecraft. طبعا لا سلسلة ولا server ولا هم يحزنون. اليوم حبيت اشوفكم اقدم server عندي، يعني تخيل كنت العبها من كانت عندي Craftsman، يعني Minecraft المقلدة المكركرة، وظليت احفظ بيه، ونوب اجيب انقله Minecraft ثاني، نوب انقله باي، يعني ظل استمر عندي ال server لحد ما قلت خلنا اصور لكم بيه. اذا فتش بالملفات ولقيته والله شباب. فقبل ان تسوون بال like، اشتراك، فعل جرس التنبيهات، وخلينا نشوف شنو سويت وهل كان بنائي حلو ام كنت اغش، كله ما ادري والله. بس خلينا نبدا، حط لنا like واشتراك وفعل جرس التنبيهات، وشكرا لكم على 400 مشترك. اشترك هسه حتى ندخل 1000 مشترك، يعني هدفنا الجاي 1000 مشترك. اشترك، ايش منتظر؟ يلا اشترك وحط لنا like واشتراك، يا حط شلبي كافي. يلا حط لنا like ويلا نبدا الفيديو على بركة الله. okay شباب، نبدي باول شيء من الشارع. طبعا الشارع تعبنا عليه اكثر شيء، كنت اتعب بيه الشارع، لان شوفوا اصفر منه يبدي وهنا بيطلع قبل كله قبل. وبس خلينا نشوف. عندنا اول شيء الحلبة مال المصارعة، او هي مو مصارعة بس هي مجرد قرية. طبعا هاي مو احنا بنيناها، هاي جبناها من برنامج اسمه عمارات. انا ابني هيجي والله ماكو. شباب، هاي جبناها من برنامج اسمه عمارات. طبعا من ما كانت موجودة، هذا البرج ما كان موجود اصلا بال Minecraft spawn وجبناه. شوف بعدكم موارد والله بعدهن، وجبناه، يعني هن مبنين وحيدهن بس ما كان موجودات Minecraft spawn. والجامع شباب اللي مبيوق من server عراق Craft، طبعا انا بنيته، جامع مبيوق من server عراقي Craft، يعني من كان ما متابع server عراقي Craft فالهم الجامع. قلت مش ما اسوي له واحد، سويت له واحد مو نسخ ولصق، يعني يشبهه. هنا تجي، هنا عندك باب مفتوحة ما اعرف ليش. المهم تجي تصلي، هاي تضرب ركعة ركعتين وكتب هنا وتقرأ. والله يعني شي جدا حلو. هذا اول شي. طبعا الثاني شي الجامع. والله شباب اكثر شي فرحت بيه هو الجامع. خلينا نكمل طريقنا. او الاشجار مال الكرز هاي جديد، هاي جديدة شباب، جديدة مو قديمة هاي، لان اشجار الكرز اضافت عن جديدة، يعني قبل شهر هاي سويناها الحديقة، يعني تنزه. اويلي تذكرت هذا شباب، تذكرته محل اللحم. والطابقين اني وامير بنيناه. شوف هاي شكو، هاي الاضافة الجديدة بوب، هاي اول شي انضافت بالتحديث 21 1.20. هنا عندنا ال potion. طبعا كانت عندنا nether star، شي جدا نادر، ونجيب ونحط بيها، نجيب ونحط بيها، وين ما نروح نجيب ونحط بيها. المهم خلينا نطلع ونشوف. وين تذكرت، وين المستشفى؟ اخ، يعني مو مستشفى بس شلون الصيدلية. اي والله شباب، مدينة وحدة، اتذكر طبق الاصل موجودة همين، اتذكر اكو وحدة هنا تجي من الدكتور يفحصك، تنام هنا، كنا نسويها دينا الليل وننام ويجي الدكتور يفحصنا. اخ والله يعني ذكريات، شعور يجيك غريب. هذا شنو مسدود؟ ف خلينا نطلع. كنا تسوي بيها افلام، هاي ال server كله تسوي بيه فيلم، بس ما يصح له وقت. خلينا نبدي من شي ثاني. اولي طبعا تذكرت شي، اتذكر انا حاط هذا بيت اليكس. اويلي شوف كله من diamond، diamond كله غش. شوف زعما هاي مخبأ سر مالتها. والله ذكريات، كانت هنا محطوطة موارد diamond، وهاي ما كلهم راح يعني خلى بالملفات صار اعتقد. ايه كانت كلها diamond. والله شباب ذكريات لا تنسى، يعني ما اعرف شو اقول. هناك كان كلها كان متروس كانت اكل، وهاي كلها حاطة بيهن مواعين ما شنو، اعتقد حمام. اي حمام حمام. ويلي والله اتذكر يعني ما ناسي. هنا الحمام تقعد هنا تشغل الدوش، يجيك منه، بس ما اعرف ليش ما يشتغل. كان اكو اي هذا اشتغل، انا سويته، هذا انا سويته. ويلي اوه غرق الدنيا شوية، قياسات عندي زفت. نشوف نطلع. والله يعني شوف الهاي campfire، هي قاعدة فوق قاعدة هاي. هنا كانت اكو قاعدة تقعد بالليل، تفتح هذا وتقعد وتحط لك لحم وتسده. شوف يعني شلون قاعدة، يعني عبالكم احنا كنا ترتيبات. block ال diamond مكسورة، ما اعرف ليش، او هذا يصعد منها ما ادري. المهم خلينا نشوف بيت، او هذا البيت شباب، يعني اتذكر لساني، بيتي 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 يا شباب، بيتي، بيت مصنوع من ال gold، وهذا بيت هو والله يعني تاريخ صارف على نفسي بيت. يعني شوف سرير احمر، كانت بس سرير احمر، ماكو ملونات وذني، كلها احمر. او محل اللحم، محل اللحم، محل اكل، او امور امير امير اخوي. اوه ما شاء الله، هيك مرزوق محل اللحم. امير امير بنا هذا المحل، والله يعني ذكريات ذكريات. او السجن، اكثر شيء تعبنا بيه السجن والله. يعني ما اعرف شو اقول، حتى مكتوب ال sign موجود، هاي وينها؟ سجن المشاغبين. يعني اي شخص يفجر server او يلعب شيء كنا نحطه هنا. أنا دائما امير نحطه بالسجن، ما اعرف ليش. ابي انا بالتحديثات الجديدة اللي ضافوا بيت شربايات نازعات عزام، حمام تقعد وتسويها، ومن بس يشرد واحد شو نسوي؟ فعل جرس هذا والله كنا نطلع مش عليه. والله شنو هاي؟ ما اتذكرها، ما ادري شنو هاي. ها شباب، كنا هاي سويتها الزنزانة للاشرار اللي يعني الخطرين، مثلا سوى له جريمة كبيرة هنا نحطه. والله يعني ذكريات. ترباية مال dirt، يعني كنا نقول ال dirt للفقراء. هاي جوزي يا اخي، كنا صغار، كنت صغير. وهاي هذا البيت اعتقد مو بيت، هذا مطعم. اي ذكرته، مطعم بين انا وامير واليكس. شوف شوف، يعني كنا على قد الحال نفتهم. هنا عندك مي، وهنا زعم بيبسي، ما لقينا شي حطيناه غلسنا. هذا مي، جيب بيبسي، بيبسي خلصان، خلصناه، اشرب لك مي. okay، احط لك هذا هنا. ويش واللحم؟ والله زين، يعني موجود. تقعد تنزل لك نفرين لحم غنم. المهم الهليكوبتر، اويلي. طبعا المروحيات وهذني. شوف شنو سيارة هاك، شوف سيارة من هنا تايرات، واللي ورا تايرات سيارة، تقول شو اويلي تركب هنا نصيح هليكوبتر هليكوبتر. يا اخي شنو هاي الذكريات. طبعا العالم اول مرة طلع لكم اياه. شوف تقعد هنا تشغل تلعب هذني، والله يعني ذكريات. والحديقة اكثر شيء يعني مطولنا بيها هاي الحديقة، طولت بيها اعتقد يومين. النافورات والديكور. هذا البيت اتذكر هذا المطعم، يعني شو عندنا قد محلات محلي، هذا محلي، اي محلي، قد محلات مال اكل، هاي اسواق زعم ما شاء الله. شوف حتى على العمود كانت هنا محطوط اكل ما مستوي، بس ما اعرف وين راح. والله يا اخي شنو ابداع ابداع احنا كنا. هذا اعتقد بيت امير، اي بيت امير التسليك. ما اعرف ليش حاط له بلوكات diamond، ما ادري. اوف لا تكسر، ليش كسرتهن؟ هاي المستشفى اللي اقول لكم عليها، بنيناها الثانية، مستشفى طبق الاصل، نسخ ولصق. شوف ما متغير شيء، كأنك طبعا كم مستشفى. ما اعرف شلون جبنا القياسات صح. المطعم او بس هذا ال server، لا اعتقد اكو هواي. او بيت الفقير، هاي كنا رد سويت فيلم انا سويته، بيت الغني والفقير سويته هاي، بس انحذف ما اعرف. هذا انا بيت الفقير، شو الباب، حتى باب ما عنده بيها هذا الفقير، بس يعني عايش بسعادة. شوف شوف ادواته. اتذكر كانت عنده مزرعة هيك يمكن اللي ورا، ما ادري، بس يعني يمكن كنت ضايف اني شلون شي بمزرعة. والبئر الامنيات ما عاد اطفي، ما بيه يعني، لو هناك رايح ولا هناك جاي. بس شوف بئر الامنيات هذا يعني اجى الفقير من هنا حزين. وش سوى؟ شمر لك iron ه من هنا، قال يا رب اصير غني. اخ، اوقف تصعد. قال يا رب اصير غني وشمر لك gold ايه. قعد ثاني يوم لقى صناديق كلها فلوس، ما اعرف شلون والله، ما ادري. اللي قال ما شلون اقول لك، فيلم على قد الحال بالسوق الجمعه. ما نشرته، ما نشرته، لا، راح انحذف عندي. قعد ثاني يوم لقى الصناديق كلها diamond، ما شاء الله عليه، صرت غني ما اعرف شلون. هاي كلها قعدت لقيت، صبحت لقيت diamond، ما شاء الله، دعاء مستجاب قبل. خلينا نطلع. والله يعني ذكريات هذا ال server راح يظل. طبعا عندنا المدينة الغنية، سميناها بهذا الاسم لان كل شي بيها غني. عندك الحلبة مال المصارعة، انا وامير هاي كنا نجي لان نطور دروعنا netherite، كل واحد اقوى تطويره عنده يطب هنا وتعاركوا، والمشجعين هنا ماكو، بس كنا ثلاثة احنا، اليكس ومصطفى، مصطفى العراقي همين كان يجي ويانا. اتذكر هاي المكتبة هنا كنا يعني شوف ناخذ دروعنا، نجي للمكتبة هنا ونحط نطور دروعنا، واللي يريد عنده تطويرات يدمجهن هنا ويدش التطويرات هنا. ويلي، لسه اتذكر، يعني ما ناسي، اتذكر. شوف شنو هذا؟ مغسل؟ لا والله، كنا شلون القاعة مال العمل. ايه، الفقير المسكين، شوف، ايه ذكرت، هذا الشركة الفقيرة والشركة الغنية. ايه اتذكر فيلم هذا نسويه بس ما سويناه. قلت كان عندي براسي افلام ما سويتها، هسه كبرت، وين الافلام؟ هاي كانت الشركة الغنية، الشركة الفقيرة ما كنت، ما ادري وين كنت عايفها. المهم خليني نشوف شنو هذا. اوه، ذكرتك شباب، هذا البيت اني ومصطفى بنيناه. اتذكر المخبأ السري، كنا حاطين هنا ثروة كله diamond على emerald على يعني ما حب قلبك ما اشتهى، بس راحن ما اعرف شنو هذا، ما اتذكر هذين البلوكات اصلا. انا كلها متروسه، كلها متروس، كله كله كله، يعني ما يخلص. هذا زعم بيت سويناه اني وياه. هاي جت فكرة الي، قلت له اسوي تلفزيون، هاي دقمة وحط التلفزيون واشتغل. هنا كانت غرف، هاي غرفتي، اقعد هنا اشتغل. هذا زعم PC مالتي واقعد والعب. ذكريات يعني اشكال براسي كان. شربايتي بالتحديثات الجديدة مال تحديث ال Nether صار بنينا هذا البيت، افران هاي. والله يعني الله، هذا البيت ما اتذكر المن، بس اتذكر احنا بنيناه سوية، لا مو سوية، شفته واحد يبنيه بس عفته، بس ما اعرف بيت من هذا، ما ادري، ما اعرف بيت من هذا شباب، ليش اكذب عليكم؟ اي حتى بيه بلكون. اعتقد بيت مصطفى لان بيه لون برتقالي، بيه برتقالي، فاعتقد إيه. ذكريات يا اخي ذكريات. ويلي حضر انا ويلي وتذكرت هذا البيت انا بنيته، هذا اني النخل وهاي اكو غابة، اتذكر سويت غابة، انا اتذكرت سويت غابة. شوف ender chest ات هذا وإنه كلنا كنا نبني بيوت. هاي أنا كاتب كتاب هنا اعتقد، وين الكتاب؟ كنت كاتب شي فيها، صحيت الصبح وذهبت شراء البقالة، ما ادري شنو كنت كاتب اني. هاي زعم حديقة تسليكية، نخلة كبرها، ما ادري ليش بنيت نخلة كبيرة. طبعا الغابة المريبة هاي شباب، يعني سوينا عليها فيلم بس حذفته. المرجوحة، مصطفى انت تشوف الفيديو اتذكر يا حبيبي اتذكر. ويلي مرجوحة، كنا نقعد هنا وهيج صافنين على الله، ما نعرف شو نسوي. المسبح وطب واسبع وي. والله ذكريات يا اخي. وهذا شباب اصغر بيت سويناه هيجي وطب، كنا نختي هنا نسوي فيلم، وهذا المخبأ السري مالتنا. شوف ثروة، ثروة حرفيا، حرفيا ثروة، ايش سلم ثروة. هذا ما ادري يا بيت من هذا، ما ادري بيت من. طلعوني يا اخي، علقت انا، هو علقت. يلا الغابة المخيفة، نريد نسوي عليها فيلم. الولد، الغابة الشريرة والغابة الطيبة، ما شنو. شوف النخلة شلون شاقيها، شلون جاية مياو قاصيها. بس يعني شلون عندنا افكار هواية بصراحة، كلهن لحد هسه يعني ببالي هن، اتذكرهن. هاي طبعا عندنا الاسطبل مال الحصنة هذا شباب، كانت هنا ابقار واحصنة وخنازير، بس ما ادري وين راحوا. هذا البيت مو بناءنا، هذا جبناه من عمارات، يعني كنا احنا نجيب ونبوق من عمارات. منزل العائلة السالمة. تشوف الرجاء طرق، مو من عندنا هذا البيت، احنا ما نبني هيك سوالف. اتذكر سويت عليه فيلم بس بقناة ثانية ما حد يندلها، احسن ما حد يندلها هي. بس شباب شو الكتابة ملسوقة ليش؟ ما اعرف، خلنا نشرد. هذا البيت ما اعرف شنو هذا، بس خلنا ندخل حتى اتاكد. هاي شركة، اي جينا نسوي هنا الموظف الغني والموظف الفقير، هاي كلها حياة موظف غني موظف فقير والعائلة الفقيرة. هاي هيك تفكر اني، ما اعرف ليش الشركة بيها شرباية. استلم يا الله، افكار باخر الليل تجينا. شكو بناي يجيني قبل، يعني اجيب عليه فكرة قبل اروح ابني. قبل هذا البيت انا ومير ومصطفى بنينا، تعاوننا عليه. شوف هاي السقف اكثر شي تعبت عليه، كنا فرحانين وكنا نعتبر هذا انجاز. هاي كانت مكتوبة هنا، هنا علي وامير ومصطفى، كان انجاز كبير لنا، فخر، كنا نفتخر بهذا البيت شباب. بس هسه وين؟ عادي كنا شي ما صاير. المطبخ اتذكر كانت هنا اكو اكل، اي الافرانة بيها كنا نحط بلوكات مال فحم، مو فحم، بلوكات. هنا عندنا البيت المخشوش، ليش سميناه هيك؟ لان جبناه من الغش. شوف هذا بالشماية، هذا البيت من الغش، يعني من عمارات. وشو جينا نفرفر بيه ونلعب. هاي كنا نحط هناك كتب ونقرا، كنا واحد يقرا قرآن، استغفر الله يا ربي. اخ والله يعني ذكريات. عندي بعض السيرفرات، اذا تحبون اسوي لكم جزء ثاني اكتبوا لي بالتعليقات. طبعا السيرفر حالي كرافت انتهى، فتحنا سيرفر جديد ان شاء الله في الطريق، وانتم كتبوا لي اذا تريدون جزء ثاني من هاي السلسلة، سيرفرات قديمة. والله ذكريات يا اخي، ذكريات. هذا البيت دخلنا عليه. والله تذكرت هذا البيت، بيت امير. هذا شوف حتى صندوق بريد، هذا كنا حتى احط دفتر هنا، اكتب مثلا، نجيب مثلا دفتر، وين الدفتر؟ تيهته. هذا كنا نجيب الدفتر، شنو نكتب بيه؟ انت مدعو لحفلة وما ادري شنو، شخابيط. ايش نكتب الهاية ونحطها، نحط الدفتر هنا وندق الجرس. كان اكو جرس بس ما اعرف وين، ونفلت. اشوف بيته يعني غني مو بيده، شوف التلفزيون مالته. شوف شباب هاي كلها اني بس واحد يساعد الثاني. نيتاك ما حد شاف. خلنا نطلع برا. البيت الزهري تذكرتك يا الله، تذكرتك. هذا البيت الزهري والبيت الفيلم، يعني اتذكر حتى اسم الفيلم اتذكره، الفيلم البيت البنات وفيلم بيت الولد، هيك من الاقوى. شوف شباب كلها البنات، يعني في خراب وين افكار. شوف البنية خراب وين. اخ شوف الولد هذا التسوي ازرق بس غلست ما بيه حيل، بنيته هيك وطلعت قبل. هذا فيلم الولد، وردت اسوي عليه فيلم بس ما صح لي مجال، كله ماكو مجال عندي، وكنت ما اعرف امنتج، كل ما اصور فيديو ينحذف، فكان شي جدا سيء. ويلي شباب. ما تشعرون بشعوري هسه. يعني لو انتم عندكم هيج سيرفرات قبل كان افتهمتوني. بيت مصطفى هذا طبعا هسه عرفت لين اصف برتقالي. اعتقد هذا مخزنه. اي شباب، مخزنه مثلا نحط غراض. هاي كل ال design مالتي، انا اسوي design. وين يعرف هو؟ بس هيك يحط الصناديق ويطلع. احا والله يعني ذكريات يا عمي. ويلي شباب، هذا الشيء اتذكر، اعتقد البيت منزل. اي شباب، منزل علي وامير. هذا بيتنا انا وامير. شوف، تدخل، اول ما تدخل تحط لك قرص، تقعد ترقص، اغاني، موسيقى، مطبخ بسيط على قد الحال. شوف اللحم يعني زين، اكو صناديق بيهن، اكو صناديق ماكو. والله هذولا بس يجي طن حتى الاذن رجت. نطلع برا نشوف شنو الوضع هنا. أنا مسبح، سد الوضع زفت. اكو هاي شي فوق السقف. هذا بيتنا انا وياك امير. هذا بيت غريب، البيت الغريب، ما اعرف شنو هو هذا. كنت اعتقد كنت ضايف mod وحاط بلوكات. يعني هاي شوفي، وحاط هذين. شوف design، يعني كان اكو يمكن اثاث. اي شباب، كان اكو اثاث، تحط mod. هنا المخزن. والله ال design كلش حلو. من باني؟ ما اتذكر والله. يا ذكريات، المسبح الكبير. كنا هنا مثلا اكو اشخاص يقعدون هنا ويسولفون ويقعدون، هاي عصاير وما عصاير. كانت هنا اكو من هذني، ما ادري من شالهن هيجي هذني، نحطه هنا وقدامك عصير وانت تاخذ، او مو عصير، ماي مثلا. هذا شوف، مثلا نحط لك هذا او نحط لك potion اختفاء مثلا هيجي. اي بكيفك، حط هذا او تقعد ترجع لك عصير، fire resist. خلنا نرجع ذني، خلينا نروح نشوف. وها واللي كانوا يقعدون، شو نسوي احنا؟ نجي هنا نلعب بالقافزة. اصعد. بس هذا ما كان server، كان عالم عادي، واحنا نقعد ثلاثتنا نتجمع يعني بمكان واحد حتى يجيك اتصال ويجي بطبس بالبوي يا حبيبي. والله ذكريات يا اخي. والله الغابة المخيفة. شلون يعني خطية يجي الولد انخطف، جا وحش خطفه. كان واقف هناك قال انا اهلي كلهم معذبيني وما حد يحبني، وجا الوحش هنا وقف له، شلون يقول له انا حساعدك، تعال وياي، وبعدين خطفه. ما نعرف ايش صار بي، ما كملت الفيلم، قبل سديت الموضوع. يا والله بس يعني ذكريات حلوة، يعني server كبير ويستحق التعب، تعبنا عليه اعتقد سنة احنا اللي سوى بهذا ال server. اخ والله يا عمي. الحديقة الوردية، هاي الحديقة الوردية. خلينا نسوي الخاتمة هنا. والله شباب، اذا تحبون جزء ثاني اسوي لكم عادي، والله ما عندي مانع، قولوا لي وانا اسوي لكم. المطعم هذا اكثر شي عجبني المطعم. وبس والله شباب، وصلنا نهاية الفيديو. تسلنا بال like واشتراك فعل جرس التنبيهات، واذا تحبون هيك انواع من يعني المقاطع قولوا لي بالتعليقات. عاد انشر لكم جزء ثاني، ما عندي مانع، بس قولوا لي بالتعليقات. انطونا رايكم بال server بالتعليقات، لان احنا تعبنا عليه كلش، فاريد تقييمكم بالتعليقات. وديروا بالكم على نفسكم، ومع السلامة.